على مستوى العالم رغبة اللعيبة في اللعب المنتخبات بلادها والحرب عليها والدموع أحيانا قبل المباريات الكبيرة، أي حد يشرفه إن هو ينتمي لمنتخب بلده يلعب باسم منتخب بلده. من هنا تيجي الحكاية. هنلاعب الجزائر اللي بتحاول دلوقتي تبني على فكرة المجنسين مزدوجي الجنسية اللي اختاروا الجزائر، ومن قبلها المنتخب المغربي اللي سعى في ده وكان ما كان في الفترة الماضية في كأس العالم، استمرارا لحد مسألة تنظيم كأس العالم والاستفادة من الصخب الكبير اللي عملته المغرب. ايه اللي حصل في الجزائر من 2019 لحد النهارده، والى اي مدى هذا الموضوع كان مهم في تطوير الكرة الجزائرية وقبلها الكرة المغربية؟ بالظبط. خلينا نبدا من الاخر، من يلا. الكرة المغربيه، لان هي التجربه اللي اكتملت. يلا. يمكن المغرب كانت ماشيه بالكتالوج الكوره، اقدر اسميه كده. الكوره ما فيهاش اختراعات على فكره، يعني انت بتتطور وبتشوف بتستغل التكنولوجيا وكل الكلام ده، لكن الكوره ما فيهاش اختراعات. كويس. انت بتختار اللعيب الكويس علشان يمثل منتخب بلده، علشان تقدر تحقق حاجه. عشان تعمل ده بتعمل ايه؟ البناء الاداري بتاعك او الهيكل الاداري بتاع اتحاد الكوره مثلا المغربي، كان موجود فوزي لقجع رئيس الاتحاد، سيد فوزي لقجع. وقتها كان تعاقد مع ناصر لارجيت كمدير تقني للاتحاد المغربي لكرة القدم. ناصر لارجيت من ذوي الخلفية الأوروبية. ناصر لارجيت لعب في فرنسا، وكان تكنيكال دايركتور لنادي مارسيليا الفرنسي، وعنده خبرات عظيمة من الأسماء بالمناسبة الهائلة في عالم كرة القدم، وعندهم خبرة. ناصر لارجيت المدير الفني للاتحاد المغربي لما جه يشتغل على الملف ده عمل ايه؟ راح جاب مدربين هولنديين لمنتخبات الناشئين والشباب والمنتخب الأولمبي المغربي. حلو. ده حتى من وقت وجود هيرفي رينار المدرب الفرنسي، وكان معاه باتريس بومل طبعا كان المساعد بتاعه. وقتها يمكن الجاليه المغربيه في هولندا كبيره جدا. معظم اللاعبين الكبار المغاربه دلوقتي كانوا بادئين في الدوري الهولندي. تفتكر حكيم زياش، تفتكر مرابط، تفتكر ناصر مزراوي، مجموعه بتبدا في الدوري الهولندي. يعني انا فاكر ان كتبت مقال مره عن زياش وهو في هيراكليس في بدايته في الدوري الهولندي، وانه هيكون نجم وقتها. في هذا التوقيت انك تبقى عندك المدير الفني ينتمي لجنسيه البلد اللي فيها اكبر عدد من الجاليه دي، وعنده تواصل، ومع العلم انه اختار ناس مؤهله. يعني مثلا هو كان جايب مارك ووتا، هو كان درب منتخب هولندا ودرب منتخب اسكتلندا في هذه المرحله السنيه. ممتاز. وبداوا يقنعوا اللاعبين مع مجهود من بادو الزكي من قبلها وهيرفي رينار بعد كده، انه اللعيبه دي تكون موجوده في منتخب المغرب. ممتاز. النتيجه اللي احنا شفناها بعد كده ان قاعده اللاعبين سواء ذوي الاصول المغربيه او مواليد اوروبا او مزدوجي الجنسيه كبرت جدا والكواليتي بتاعهم اعلى. في لعيبه في السن الصغير ما بتكملش، هو بيشوف اللي مكمل واللي بيشوف اللي ما بيكملش، شايف التجارب بيقدر يستفيد منها، بقى عارف يختار مين للمنتخب ومين لا، بقى في خبره في المنطقه دي. الجزائر بقى دي جمله مهمه جدا يا عمر. فكره الخبره، انك مين اللي مش اي حد من بره هيجي، بالظبط، مين ينفعك ومين لا، لازم تجرب كتير ومين لا. انت بتبقى عارف من بعد التجربه بتاعتك في البدايه. ممتاز. انت عارف مين هيختارك ومين هيقول لك لا. الجزائر بقى، الجزائر الوضع مختلف شويه. يمكن ما فيش شكل نقدر نقول اداري واضح للمنطقه دي. جمال بالماضي المدير الفني لمنتخب الجزائر بيبذل مجهود كبير جدا في المنطقه دي، بخلاف الترشيحات من المدربين الجزائريين اللي بيشتغلوا في اوروبا. وهنا دي ممكن ما تكونش متوفره لنا احنا قوي، لانه في مدربين جزائريين كتير بيشتغلوا في اوروبا، منهم واقعه كنت بقى عشان كده الخطوه ابطا شويه من المغرب، ابطا شويه بكتير. اوكي، يعني هو التوجه مظبوط، لكن الخطوه ابطا. لكن هناك فرق انه جمال بالماضي مقنع جدا للاعبين من الاصول الجزائريه اللي موجودين في فرنسا او في الدوريات الاوروبيه، لانهم بيعتبروه نموذج وصل الى قمه النجاح مع منتخب الجزائر كمدرب. اجي اقول لك بقى انه مثلا واقعه رياض محرز هتلاقي اكتر من حد بيتكلم عن فكره اكتشاف رياض محرز وانضمام المنتخب الجزائري، لكن في واقعه محدده لمدرب جزائري شاب اسمه حمزه سرار. حمزه سرار كان بيشتغل مع منتخب الجزائر تحت 20 سنه، الكلام ده سنه 2012 تقريبا. راحوا يعملوا معسكر في فرنسا، فكان هيلعبوا منتخب الجزائر تحت 20 سنه هيلعب 3 مباريات وديه، الاولى مع باريس سان جيرمان تحت 20 سنه، الثانيه مع تروا، الثالثه مع لو هافر. لما نزلوا يلعبوا لو هافر فشافوا 2 لاعب، شاف حمزه شاف 2 لعيبه
يعني من اصول عربيه في تشكيله لو هافر، منهم مسلوب كان لعيب وسط الملعب، ومنهم ورياض. محرز. فبعد المباراه راح للكوتش بتاع لو هافر، كان جان مارك وقتها، واتكلم معاه وقال له انا كان نفسي كمان انه محرز ده يكون جزائري، هو كان فاكره مغربي. فقال له هو جزائري فعلا. حصل الموضوع بالصدفه. فوقتها قال له طيب انا عايز الولدين يدخلوا غرفه الملابس بتاعه شباب الجزائر علشان يحفزوهم وان هم يكونوا يعني بالنسبه لهم قدوه، علشان لما يحبوا يحترفوا في السن الصغير ده وكده. لما اتكلم فسال رياض محرز، قال له انت مش حابب تلعب منتخب الجزائر وتمثل المنتخب؟ فقال له انا بالنسبه لي الخطوه دي مهمه جدا، لكن لما يجي وقتها. راح لما رجع الاتحاد الجزائري هناك، الامين العام للاتحاد الجزائري وقتها، وقال له في لعيب في فرنسا في الدرجه الثانيه اسمه رياض محرز، فكتب اسمه على ورقه حطها على المكتب. ثم بدا التواصل من بعدها لحد ما رياض محرز بقى موجود في منتخب الجزائر. لما تبص حتى على قائمه منتخب الجزائر دلوقتي، القائمه اللي هتلاعبنا في المباراه الوديه، هتلاقي مثلا في بعناني من اللعيبه المتالقه جدا، سنا صغير، يعني لعيبه بالمناسبه معدل الاعمار في القائمه صغير. بعناني اختار منتخب الجزائر على حساب منتخب فرنسا، ومش هو لوحده، هتلاقي في اكتر من لاعب في القائمه كانوا بيلعبوا منتخب فرنسا وفي مراحل الناشئين، ثم اختاروا ان هم يمثلوا المنتخب الجزائري. لما تتكلم برضو انه فكره ان انت الباب مفتوح قدامك لانك تتواجد، يعني مثلا بلال مظهر في كحاله بدون نقاش من مصر، وغيره كريم كتير. احمد ليفربول بالظبط، وفي سن اصغر من كده، وهتلاقي احنا عندنا قاعده كبيره على فكره في اوروبا. لكن شوف مثلا لما يكون جورجيريو ميكالي موجود، يختار اللعيبه ويجيبهم. لما كان قبل كده برضو موجود كارلوس كيروش، عمر مرموش ما كانش عنده امل في الانضمام لمنتخب مصر، ثم جه كيروش من اول مباراه ثم يسجل اهداف ثم اصبح لاعب دولي اساسي في منتخب مصر. انا شايف انه احنا بعيدا عن تجربه المغرب والجزائر، احنا محتاجين قاعده بيانات واضحه تكون موجوده في الاتحاد المصري لكره القدم، وبعد كده تمشي وراها. بعد كده انت فلتر زي ما انت عايز. صحيح 100%. واسال وروح اتفرج، وهتغلط مره واثنين وثلاثه لكن هتظبط في الاخر. لكن هتختار مواهب ومش هتهدر وقتك طيب. في التجارب. كلام عمر مهم جدا في القصه دي، وعايز بس ازود عليها حاجه في مقال برضو عمر كان جايبه لنا في الحلقه النهارده عن فيليب لام. فيليب لام كتب مقال، اعتزل خلاص دلوقتي، دخل في المقالات والتحليل وحاجات شبه كده يعني، فكان بيكتب مقال عن المنتخب الالماني وعن تغيير الاطار الفني في المنتخب الالماني. تخيل، بل على الفخر والله العظيم، نبص مع بعض كده اول جملتين: تعيين ناجلزمان لقياده منتخب المانيا اختيار منطقي بعد ان اثبتت تجربه وليد الرجراجي مع منتخب المغرب ان المدرب المميز يمكنه الوصول التوليفه الصحيحه في فتره قصيره. بالظبط. يمكن موضوع مقال فيليب لام هو موضوع يعني ما شفتوش او ما ناقشناهوش احنا هنا على هذا النطاق. مش بس فكره ان انت جايب، بيتكلم في الفلوس، غير الفلوس كمان فكره انت يعني جايب مدرب صغير في السن. خليه بس للناس على الشاشه يا جماعه عشان يشوفوا السياق كان عامل ازاي في الحوار. يعني انت جايب مدرب صغير في السن المنتخب المانيا، يوليان ناجلسمان. وطبعا انا مبسوط جدا لما شفت اول فقره في المقال انه بيستشهد بتجربه وليد الرجراجي مع منتخب المغربي. لكن هو بيتكلم في فكره انه انا كاتحاد كوره انا مؤسسه غير هادفه للربح. صحيح. فبالتالي انا عندي مسؤوليه اجتماعيه كبيره جدا، وهي ان انا مسؤول كاتحاد الماني بيتكلم انه عنده 7 مليون شخص مرتبطين بكره القدم بيمارسوها هناك في المانيا. وبالتالي انه مش منطقي بيقول، هو قال انه يقال ان هانسي فليك حصل على 6.5 مليون يورو في الفتره اللي اشتغلها كمدير فني، وناجلسمان هيحصل على 400,000 يورو شهريا. فبالتالي انت كاتحاد المفترض بيقول ان المنتخبات بتلعب من 10 ل 15 مباراه ممكن طول السنه، لو مش مرتبط ببطوله موسميه بتعمل كل سنتين او كل 4 سنين. وبالتالي انه المبلغ اللي هو شايفه فيليب لام لمدرب منتخب المانيا انه ما يزيدش عن 2 مليون يورو في السنه، وده مرتبط كمان بنجاحه. واستشهد بالمدربين السابقين في تاريخ منتخب المانيا. يعني استشهد بهيربرجر، استشهد بهيلموت، ان هم شاف اللي بيحصل في الدنيا وفي الحاجات. هو بيقول ايه بقى؟ هو بيقول مش هيكتب مقال بقى
ده عريض الدعوه. ممكن اصل لو شاف رواتب المدربين، مش بتكلم على فيتوريا ولا ميكالي ولا غيره، لكن لو شاف رواتب المدربين المنتخبات هنا في قاره افريقيا مثلا او في المنطقه العربيه، هيكتشف ان هو اللي بيطالب بيه في المانيا ده بالنسبه له حلم صعب هنا. لانه برضو انت عشان تجتذب مدرب باسم كبير هنا هتضطر ان انت تعرض فلوس اعلى. لكن النقطه المهمه انه بيتكلم فكره انه طريقه اداره اتحاد الكوره فيما يخص التعاقدات لا يمكن تكون مساويه لديناميكيات العمل او الشكل المالي بتاع الانديه. الانديه بتلعب تقريبا 3 أو 4 اضعاف عدد مباريات المنتخبات، وبالتالي هتدفع فلوس اكتر للمدربين وللاعبين. لكن بيتكلم في حته الوطنيه اللي انت اتكلمت فيها. بيقول ايه؟ بيقول انه اللاعب اللي بيقبض مرتب سنوي اكتر من 7 ارقام ما يهموش اذا كان هياخد يعني مكافاه كاس العالم تكون زايده 100,000 يورو او تقل 100,000 يورو. ازاي تقنع مليونير انه يعمل ده في الملعب؟ بالظبط. فهو بيتكلم هنا انه شايف انه اللعيبه او المدربين عندهم مسؤوليه مجتمعيه تجاه منتخبات بلدهم. فهنا يعني انا لما الكلام ده يطلع من حد باسم فيليب لام وتاريخه مع المنتخب الالماني، اعتقد انه الحوكمه في اداره كره القدم محتاجه